يا رب عفوك يا الكريم الواحد الفرد الصمد، يا رب جودك يا عظيم المد علام السدود، الطف بنا يا رافع السبع الطباق بلا عمد، واغفر لنا يا الدائم اللي ما عليك امر يكود. يا رب لا ضاقت علينا السبت هونها لحد، يا رب لا مالت تعدلها ولا شحت تجود، يا رب لا كثروا عصابات البلد تحمل بلد، واحفظ ولاة امر الحدود اللي يحرسون الحدود، واصلح بطانتهم وزدنا فالعتاد وفالعدد، واجعل لنا بعيون الاعداء هيبه وشان وصمود. يا رب لا تجعل العدوان النبي صيب وتلد، واحفظ خرايطنا من اطماع النصارى واليهود. يا رب تطمس من عربنا سالفة تفرق تسد، واعصم بعضنا من قوانين الذيابة والسود، وافطن لنا لا غرب ودينك اخباث المعتقد، وافزع المسجدنا واهلنا اللي على حد القرود، واعدل عوج عبد الودود اللي تبع عبد الصمد، واهده بعد عبد الصمد ما غرر بعبد الودود. يا رب علم النافع ورزقنا يقربنا الرغد، يا رب فعل صالح وذكر على الدنيا يسود، ولا العيون الحاسدة يا رب يا مال الرمد، ولا اليدين العابثة يا رب يا مال القيود، ولا النفوس الخاينة يا رب يا مال اللحد، ولا القلوب الحاقدة يا رب يا مال الوقود. يا رب تحينا على عز إلى متنا خلد، يا رب ترزقنا القناعة في البنون وفي النقود، يا رب لا صاحت لك العاقر تسوق لها ولد، وإن يبست كبود الأرامل يالله تبل الكبود، واغدق علينا من تباشير السكينة والسعد، واعمر جميع بيوتنا باخت الودود اخت الولود، واكشف مصيبة عانس انطاحت بحبل من مسد، واعتق مصير ما يبالي فيه طماع جحود، واقسم لها من زود فضلك ما يزول بها النكد، واجعل جميع أيامها بيض عقب ما هي بسود، واسند يدين الغادة اللي تنتظر ظل وسند، واسعد عيون العازبة اللي ما دخل بيته عنود، واردع هوانا لاشتهينا قرب غضة النهد، واخذ بيدينا لا دعتنا المايسات من القدود، واشدد بنزر اللي تغيب عنه خله وابتعد، واستعذب الغربة بعين المغترب حتى يعود، وافرش على أرض المسلمين المرزمات من الرعد.